عسلامة. اليوم ان شاء الله باش نشوفوا رياكسيون جديده اللي هي رياكسيون ديستيريفيكاسيون et d'hydrolyse. Bon, elle s'agit de quoi? Cette réaction يتفاعل فيها un acide carboxylique avec un alcool pour donner un ester plus eau. الرياكسيون هذه تمشي dans le double sens. السونس هذايا الاول يتسمى استيريفيكاسيون والسونس نيميرو 2 يتسمى هيدروليز. واضح؟ باهي كيما قلت لكم استيريفيكاسيون اي هيدروليز. بون باش نجيو توا نعوضو كل واحد فاهم بالفورميلا نتاعو. الاسيد كاربوكسيليك قريتوه من التروازيام اني اللي هو سو لا فورم دو RCOOH. واضح؟ الالكول هو ار باش نسميوها ار بريم خاطر هذه الار هي راميفيكاسيون او بيان سي اون شين كربوني. من بعد او هاش لي زالكول معروفين بال الاو هاش نتاعها اللي هو هيدروكسي. وعندنا لهنايا دوبل فلاش ليستير باش يكون دي فورميل RCOO نجمو نعملو هكا من هنايا ار بريم. واضح؟ وشنو الاخر هو الماء معروف اللي هو هاش ديزو. واضح ولا؟ باهي كيفاش صارت؟ مثال ناخذ اكزامبل ومن بعد نبداو نخدمو ونقول لكم كيفاش نعملو. احنا مثلا عندنا الاسيد هذايا اللي هو CH3COH اللي هو الاسيد ايثانويك. ومهم ياسر بالنسبه لسيكسيون مات اي سيونس انهم يعرفوا النومنكلاتور دو زالكول اي دي زاسيد كاربوكسيليك اوسي دو ليستير خاطر ليستير نتوما قريتوه في التروازيام اني. باهي بليس ناخذو ان الكول مثال CH3OH. واضح؟ اللي هو الميثانول يعطيني ليستير شنو باش يكون البارتي الاولى نتاع الاسيد. واضح؟ لهنايا شنو اللي باش يصير؟ هو في الحقيقه اللي باش يصير انه الاو هاش نتاع الالكول باش تمشي تاخذ الهاش هذه نتاع الاسيد كربوكسيليك كيما هكا باش تنحى. هذاك هو الهاش ديزو. واضح؟ لهنايا بليس هاش ديزو والباقي نكتبو كيما هو. البارتي هذه نبدا بها CH3COO وفي الاخر نزيدها CH3. واضح؟ اللي هي سو سيت فورم CH3COO. من هنايا عندي CH3. باهي كما قلنا هذايا لاسيد ايثانويك ميثانول وهذايا هو ليثانوات دو ميثيل. علاش ايثانوات؟ على خاطر هنايا عندي دو كربون نمشي من جهه الاسيد. ناخذ هذايا اللي هو ايثان ونزيدو ترمينيزون اوات ومنا نشوفوا البارتي نتاع ليستير اللي هو بعد لي دوبل او هذوما عندي ان سول كربون معناها ميثان نقولوا احنا في الالكان ونزيدوها جست نحيوك الان هيك ونزيدو ترمينيزون ايل. واضح؟ اللي هو ايثانوات دو ميثيل. هذه حاجه. الرياكسيون ديستيريفيكاسيون هذه معروف عليها انها عندها كالك بروبريتي. لي بروبريتي هذوما هما شنوما؟ انها رياكسيون لونت يعني ما تصيرش فيسع فيسع، يعني مش اني نحط الاسيد مع الكول ديريكتومون يعطيني استير بلس او. باهي حاجه اخرى اللي هي رياكسيون ليميتي. ديما في وسط الرياكسيون حتى في الفان حتى بعد قداش وقت ديما باش يقعد لي الاسيد ولا الكول موجودين مش باش يوفى. ورياكسيون يعني هنايا الطو فينال نتاعها باش نلقاو ديما انفيريور ا 1. باهي بالنسبه لاخر بروبريتي انها رياكسيون اتيرميك. اش معناها اتيرميك؟ اتيرميك يعني ني ديبون با دي لا تمبيراتور، يعني تسخن تطيح في التمبيراتور ما تتاثرش. واضح؟ باهي بعد ما عملنا هذوما لي بروبريتي باش نمشيو نحسبوا الكا اللي هي قلنا عليها تتحسب سو سيت فورم كيما هكا. قلنا لي كونسونطراسيون دي برودوي في بعضها على لي كونسونطراسيون دي رياكتيف. واضح؟ كيما تراو فيها قدامكم
باهي كيما قلنا احنا المره اللي فاتت في ليكيليبر شيميك في لوا داكسيون دو ماس اللي الكا ني ديبون كو دو لا تمبيراتور، يعني تتاثر بالتمبيراتور. اور في الكا هذايا قلنا سيتي رياكسيون اترميك، واضح؟ يعني ما تتاثرش بالتمبيراتور، ما عندها حتى دخل بها. يعني مثال يقول لك نحب اون فا اكسيليري نوتر رياكسيون، اش باش تقول له اون بي اكسيليري نوتر رياكسيون on agit sur والا on ajoute un catalyseur، واضح؟ يعني كان يقول لك راني طلعت في التمبيراتور اسكو الرياكسيون تاعي باش elle va être accélérée ou non ou bien le cas est-ce qu'elle va changer، باش تقول له non، واضح؟ باهي نعملو طابلو دافونسمون. جست نوريكم حاجه، رسمت الطابلو دافونسمون. باهي باش ناخذو كيف العاده هكا جست حطيت فيه لي نيسيسير وكل. بعد باش ناخذ لي لاسيد هذايا عنده N01 ولا الكل عنده N02. باهي بيان سور احنا في ليطا انيسيال اتي ايكال 0 لي ستير والاو مازالوا ما تكونوش، دونك 0 0. بعد في لافونسمون نتاعي باش نعمل N01 موان زيكس N02 موان زيكس. ديما هكا لاسيد ولا الكل مش باش تلقى قدامهم دو كوفيسيون ستيكيومتريك، دونك ديريكت موان زيكس، واضح؟ لهنايا نفس الشيء بالنسبه للستير ولا الكل، الستير والاو هذايا اكس وهذايا اكس. بعد جست الاكس نبدلها باكس اف كيما وريتكم كيفاش نعملوا طابلو دافونسمون. بون هذه هكا N01 موان زيكس اف، واضح؟ لهنايا ساعات يطلب مني باش نطلع له اكس اف اكواتيغال واني نكون ديجا حسبت الكا. كيفاش باش نعمل؟ عندي علاقه ما بين هذوما الكلهم سي سون دو كونتيتي دو ماتيير، يعني نومبر دو مول، وهذوما سي سون اون كونسونطراسيون. يعني شنو هي العلاقه ما بين نومبر دو مول وكونسونطراسيون؟ انه الكونسونطراسيون هي نومبر دو مول سور لي فوليوم، واضح؟ علاش؟ خاطر كيما قلنا لهنايا عندنا هكا N تساوي C fois V، donc la concentration يعطيها لي اللي هي N sur V، واضح؟ باهي انت باش يعطيك الفوليوم نتاعك سي تستحق ويعطيهولك باش نجم نطلع له الحاجات اللي يحب عليها. باهي لهنايا كي باش نعملو احنا الهدف نتاعنا باش نطلعو اكس اف، شنو نعملو الكا الي تيغالا كوا، ماوش نشوفو اليكيليبر ولا باش ناخذو لي زيكسبرسيون هذوما، او بيان يعطيني اكس ايكيليبر نسميها اكس ايكيليبر اكس ايكيليبر، واضح؟ ناخذو احنا مثال في عوض اكس اف نبدلوها اكس ايكيليبر ونخدمو على رواحنا. باهي لهنا شنو باش نعملو؟ باش نمشيو نعوضو كل كونسونطراسيون بنومبر دو مول نتاعها من هذوما ونقسمو على في. باهي هذاك شنو باش نكتب؟ كل واحدة هوني عوضتها بالاكسبرسيون نتاعها، هذوما نتاع لي ستير والاو اكس اف وبيان اكس ايكيليبر كيما قلت لكم، ولا اي اكس هو حاجته بها بالطبيعه خاطر احنا نخدمو في الاكيليبر لهنا لازمني نعمل بالاكيليبر. باهي سير فوليوم كل واحدة تلاحظوا اللي سير في 4 هوني مرات، دونك ils vont être simplifiés. هذه تتنحى وهذه تتنحى يقعد لي اكس ايكيليبر او كاري سور N01 موان اكس ايكيليبر فوا N02 موان اكس ايكيليبر. باهي هاكا كتبتها جست اللي كنت نقول فيه. بعد باش يعطيني اللي هي تيغالا اين فالور جينيرالمون لهنايا باش ياخذوها اللي هي ايغالا 4، واضح؟ باهي نعتبروا مثال ايغالا 4. باهي لهنا شنو باش نعملو؟ باش نمشيو ناخذو اون ايكواسيون ا ان سول انكوني اللي هو شكون؟ اللي هو اكس ايكيليبر هاكي ولا اكس اف كيما قلت لكم هو وشنو يسمي. باهي لهنايا شنو نعملو؟ عندنا احنا الان زيرو هذوما لي نومبر دو مول انيسيو الزوز يبداو عندنا يعني مريقلين، دونك ناخذوها ايكواسيون تبدا لي 4 فوا هذوما، تبدا لي 4 فوا N01 موان زيك لهنايا مات موان زيكس ايكيليبر فوا N02 موان زيكس ايكيليبر ايغال اكس ايكيليبر او كاري. باهي شنو باش نعملو لنا؟ باش اون فا ديفلوبي باش ننشرها رياكسيون دو باري دوتر ومن بعد نجيبهم الكل من نفس الجهه ونعملها ايغال 0 باش يظهر لي فما اكس ايكيليبر او كاري
يعني فما ايكواسيون دي سكوند ديجري اللي نجمو نحلوها بالكالكولاتريس، انه نستعملوا الميثود اللي تعرفوها من غير ما نقعدوا نحسبوا في دلتا وطلع الاكس 1 وطلع الاكس 2. جست بالكالكولاتريس تري سامبل كيفاش طلعها. اللي ما يعرفش يقول لي تو اني نوريها له. بون اخر حاجه نحب نقول لكم عليها اللي هي هذه الكونستون ديكيليبر دو رياكسيون ديستيريفيكاسيون. مي كان حاجته بالرياكسيون بالكونستون ديكيليبر دو لا ديزيام رياكسيون اللي هي نتاع الهيدروليز، جست نعملو اسيد فوا الكول سور استير بلس او، يعني المقلوب نتاع سيت كونستون ديكيليبر. واضح؟ يعني هذه مثلا نكتب عليها استيريفيكاسيون يعني است، وكا نتاع الهيدروليز égale 1 sur K de l'estérification. واضح؟ tout simplement هذه هي الرياكسيون ديستيريفيكاسيون، وإن شاء الله نعملوا عليها application.